بالله، اقسم بالله. هاي هو الغناء نتاعنا على الصباح، هذا هي الغناء. ويشد الباب الحديد فيه يا معلم، في باب حديد يا ولدي. هاي يا خويا اصبر، ها هو النار تفيق انت، يفيق فكت على روحك، تبدا دايخ مترهوج، صوت التلفزة في المياه تخرج للسقيفة، تخرج للمالية. باش نحسب انا تو، باش نحسب وانا نحب نرجع نرقد، تعب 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 برشا. تمشي للاريا تخفوا في الخمسة، تبدا دايخ، يجي الكبران مرة يفهم احترام، تعمل ضربة تحية كية، تهبط يديك وعندك اللاريا الأولى التسعة. هاي يا خويا 9 نتاع الصباح تقعد في اللاريا تدور دايخ، تحب ترجع ترقد، كيف ترجع ترقد 10 باش تعاود هكا تفيق من ساعتين، تمشي خويا تقعد تدور، تجي 10 ورس النبي محمد، ها هو كالعادة موزيكا مبلع، ندخلوا نلقاو عادي. قلنا هذيا من بعد هنا دخلنا للبيت، انا نحط راسي في الفرش، انا سيء عاودت دخلت كملت اللاريا نتاعي الساعة باش نحط راسي في الفرش ونرقد، وهو هكا يعمل. هيا هات خبز بايت، هات خبز البايت، شكون ما بدش الخبز البايت يجيب الخبز البايت، خبز بايت، خبز بايت، والتلفزة هكا مشارق عراها 3 دقايق، خبز بايت، هيا خبز بايت، جيب الخبز البايت، خبز البايت، خبز البايت يا ولاد، اعطيوه، تعطيه الخبز البايت، انت ما تروح انت تقول صايم. هاي انت جهز هاي هاي انت هاي جهز راسيونك، هاي راسيونك. هادي اصبر، فما اغنية رامين خدمة هاي. كمل خبز البيت يعمل نص ساعة، اقسم بالله صحيح صحيح، الناس تقول لها زدت الخبز بتعيط، يا علي اسكت، يا علي اسكت، اسكت اسكت امريكا. صحيح كمل خبز البيت، c'est bon خبز البيت يعطينا ضربين، هاي خبز جديد، خبز جديد، خبز جديد، شكون ما هزت خبز جديد؟ ما تجينيش من بعد تقول لي راني انا ما هزيتش خبزي، من بعد كان تجي وانت تحب ترقد، وانت تحب ترقد، انا ما جيش هز الخبز، يا اللي ما جاش هز الخبز ما تجينيش من بعد ويقول لي انا ما عنديش خبز. مريك هذوما نص ساعة خبز بيت ونص ساعة خبز، اي مريك سكت، انت تقول سكت، انت تقول c'est bon كمل، انت تحط راسك وهو يجي ما عنده شيء، ما عنده شيء. اشكون هز المليون الاخضر والسروال الاكحل متاع الرجل ملاريا؟ لا، شكون هز السروال الاكحل والمليون الاخضر متاع الرجل ملاريا؟ لا، شكون هز السروال الاخضر والمليون الاكحل متاع الرجل شكون هز باش الرجل ملاريا؟ ويبدا يعيط اشكون هزت باش الرجل ملاريا؟ اشكون هزت باش الرجل ملاريا؟ يا ولدي اشكون هزت؟ يا امي يا الله يا الله يا الله. يجي هذايا الصباح، هذايا راهو مازلنا على الصباح. هيا ration ration ration، شكون ما هزش ration؟ اللي ما هزش ration وهو صوته parasite، هذا صوتي انا يتسمى جنة جنة. شكون ما هزش ال ration؟ ration جبن ration، ما تجينيش تقول لي بعد ما فماش ration. ها جبن، ها جبن، شد زوز صواب، شكون يسكن غادي؟ ها زوز صواب نتاعك، شد ration. شكون ما هزش ال ration؟ ration ration الرهيب، وكالعادة راهي هكا، راهي مشرقعة، راهي التلفزة هكا نعيشوا معاها. وينو؟ وين ورس النبي محمد راهو التلفزة هكا نعيشوا معاها. The answer is our تلفزة في المية، تلفزة في المية. انت تقول كمل، راهو كل حاجة راهو كمل ration ration كمل ال ration. هاي يا سيدي هاي. هاي انت لقفيت لقفيت يا انت لقفيت، يدخل هاي لقفيت يا انت ورس النبي محمد يدخل. هاي يا خوي، هاي الخفيف الخفيف الخفيف، شكون ما هزش قفته؟ هما الخفيف، راني باش نرجعهم. ها هما الخفيف، كل واحد. يحط القفاف، مازال كي يحطهم، يمشي للفريكو يجيب القفاف، يمشي للفريكو يجيب القفاف ويبدا يعيط: هاي القفاف، هاي القفاف، هاي القفاف. هما سي كمل اخر قفه، حتى هو حتى اخر قفه. القفاف باش يرجعوا للفريكو، القفاف باش يرجعوا للفريكو، القفاف باش يرجعوا للفريكو. قفة شكون؟ قفة شكون؟ هذايا قفة شكون؟ يا Allez, plus vite, plus vite, plus vite, allez, plus vite يا انتي، plus vite. Buvette, buvette. يكمل القفاف، ça y est، هذه ça y est، ما دي ساعة تو، ما دي ساعة ونص، ويجي يعيط: اشكون عدى buvette؟ Buvette, buvette, buvette. اللي معدي buvette يجي يشد الصف، امشيو باش تاخذوا ال buvette. Buvette, buvette, buvette. ال buvette هي شنو؟ هي كي يصبوا لكم من برا، تتصب لك فلوس. نعملوا pause خفيفه. كي تتصب لك فلوس تقضي buvette. شو معناتها؟ معناتها تجي ورقه وستيلو في الليل، كيما نقولوا نهار تحت في الليل، تمشي تقعد، معناتها فين الصحن وين الكبران وكل شيء. اللي يشد ال buvette يقول لك باش تعدي، تقول له numéro يا 413 940 اللي هو numéro ي انا، عدي لي خويا 7 eau، 7 eau، ستيكا ماء، 6 شوكوتوم، 20 نسكافيه، زوز باكوات جبن. واحد يبدا كالعاده بدا يجيبوها نهار الاثنين. نهار الاثنين كي تجي كبران الكرفي كالعاده يجي يشد البيت: buvette, buvette، شكون معدي buvette؟ اللي معدي buvette يجي يشد الصف بالخمسه باش نخرجوكم بالخمسه، بالخمسه. Buvette. هذه الكل انا راقد، وروسكم يا رجال مش راقد، انا نحب نرقد. ماضي ساعه جات وما ساعتين جات. هاي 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 هاي، كملت، خرجت ال buvette، خديت buvette ك، c'est bon، عبيتها في كردونه، انت راجع هذه buvette ك، رجعت بها، ça y est كملت. وراس النبي محمد اقسم بالله كملت، العباد كلها خدت buvette ها واحد. شكون مازال buvette؟ شكون مازال buvette؟ شكون مازال buvette؟ يا ولدي كملنا، اسكت. شكون مازال buvette؟ اي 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 اي، يا باي يا باي يا باي. يرتاح يكمل. هذا لو نحكي لكم في شويه من برشا من اللي نعيش فيه معاه. انا ممكن اكثر انسان ما نحملوش هو، وهو اكثر انسان ما يحملوش انا. من الاخر انت انا جوج ما هذا كل ريت. انا نحكي لك بصوتي، انت تصور 56 مربوط يحكي هكا. هذا لو انا نحكي لك تو في buvette، اما هو مشهد مش هكاك. هو المشهد à la base هو يعيط buvette، هيا خفاف، ومن هنا تسمع كمان نفتينا، هيا هات القفه، ها شكون نحيو منها؟ ابو محمد، يا حازم، يا بيتي، انا مش نشنحو لسعد، هاي قفتي عندك ما. اوه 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 اي اي بالرسمي اي.